نقدم لكم اليوم مجموعة من أوفى كلاب العالم. فلا شك أن الكلاب واحدة من أبرز الفصائل الحيوانية المعروفة عالميا، وهذا نظرا لشهرتها الكبيرة التي تتمتع بها. ينتمي هذا الحيوان إلى فصيلة الثدييات، وقد كان يعيش كغيره من سائر الحيوانات الأخرى إلى أن قام الإنسان باستئناسه منذ ما يزيد عن 14,000 سنة، حيث استخدم في الصيد والرعي والحراسة، وتم الاستعانة به أيضا في المهام البوليسية على اختلاف أنواعها، ولقد أثبت كفاءته في ذلك. تضم هذه الفصيلة الحيوانية العديد من السلالات المتنوعة التي تختلف في هيئتها والسمات التي تمتاز بها عن بعضها البعض، ولكن قد تتشابه جميعها في صفة الوفاء، والتي تمتاز بها عن غيرها من الفصائل الحيوانية الأخرى. وقد يكون السبب الأساسي في ذلك هو أن الكلاب لديها قدرة كبيرة وعالية على تذكر أصحابها والتضامن معهم في شعورهم وأحاسيسهم، ولأن الكلاب هي من أجمل الحيوانات التي يمكن للشخص العيش معها. تعالوا معنا في هذا الفيديو القصير لنتعرف على أوفى كلاب العالم. هناك الكثير من الكلاب التي تتمتع بصفة الوفاء، إلا أنه على الجانب الآخر هناك كلاب قد شهدت حالات شرسة ضد أصحابها. قد لا يعني هذا أنها غير قابلة للاستئناس، ولكن يمكننا اعتبارها متقلبة المزاج وأقل وفاء من غيرها. لهذا دعونا نتحدث فقط عن أوفى كلاب العالم التي أجمع الجميع على وفائها من تجربة التعامل معها. أولا، كلب أكيتا الياباني. يعد كلب أكيتا الياباني من أشهر الكلاب التي ارتبط اسمها بصفة الوفاء، فمن منا يستطيع نسيان القصة الشهيرة لكلبها تشيكو الوفي الذي مات صاحبه وظل يتردد على محطة شيبويا اليابانية لمدة 10 سنوات كاملة في انتظار عودته كما كان يفعل دائما، وصاحبه على قيد الحياة. لكن صاحبه لم يأتي أبدا حتى مات الكلب، ولقد ظلت الصحف والأخبار العالمية تتداول قصة هذا الكلب شديد الإخلاص الذي برهن أنه يمكن للصداقة أن تستمر إلى الأبد حتى بعد الفراق. ولقد تم بناء تمثال له في ساحة المحطة تكريما له، كما تم تحنيط جثته بعد وفاته ليظل رمزا تتذكره الإنسانية لأعظم معاني الوفاء. بعد استخدام هذا الكلب في الماضي لصيد الخنازير والغزلان وغيرها من الحيوانات، وقد كان الحارس الأساسي للعديد من السلالات الملكية، حيث كان امتلاكه دليلا على الثراء. يمتاز هذا الكلب بفروه الكثيف الناعم المتدرج الألوان وذيله المقلوب فوق جسدها، وبالرغم من أنه قد يكون له ميولات شرسة بعض الشيء، إلا أنه مع تدريبه يمكن أن يكون اجتماعيا لأبعد حد من الحدود، ويعد من أوفى كلاب العالم عن جدارة. ثانيا، كلب الجريمن شيبرد. لا يمكننا الحديث عن أوفى كلاب العالم بدون أن تكون على قائمتنا اليوم كلب الجيرمان شيبرد، أو ما يعرف أيضا باسم كلب الراعي الألماني. المنشأ الأصلي الخاص بهذا الكلب هو ألمانيا، لذلك فلقبه راجع إلى بلد نشأته. عرف هذا الكلب كرفيق للإنسان من نهاية القرن ال19 الميلادي، وقد أثبت على طول سنوات أنه من أوفى كلاب العالم، حيث يتميز بالطاعة للإنسان والذكاء والقوة والجرأة، كما أنه من السهل جدا تدريبه. يمتاز هذا الكلب بهيئته الرياضية المميزة والجسد المتناسق، ولديه أكثر من لون متنوع. ثالثا، كلب البيجل. يظهر كلب البيجل في العديد من العروض التلفزيونية والدرامية والسينمائية، نظرا لأنه من السهل ترويضه والتعامل معه، فهو ودود للغاية ومطيع. يرجع تاريخ كلب البيجل إلى ما يزيد عن 2000 عام مضت، وطوال هذه الفترة خضعت كلاب البيجل إلى العديد من التهجينات مع أكثر من سلالة مختلفة، حتى باتت بالشكل الذي هي عليه الآن، من الجسم المتوسط الحجم والأرجل الصغيرة والأذن المتدلية. في البداية كان يستخدم هذا النوع من الكلاب في رحلات الصيد في البرية، حيث كان المفضل لدى الصيادين نظرا لحاسة الشم القوية التي كان يتمتع بها. وبالرغم من أن رجال الشرطة يستعينون به للكشف عن المجرمين وأوكار المخدرات، إلا أنه يتمتع بشعبية كبيرة جدا، كونه من الحيوانات المنزلية الأليفة المستأنسة، وهذا نظرا لكونه من أوفى كلاب العالم. رابعا، كلب البوكسر. بعينيه الحنونة وأذنيه المتدليتين على جانبي رأسه قد يجذبك إليه على الفور لاقتنائها، وهو في الواقع يستحق ذلك.
فيمكننا اعتباره خير جليس للأطفال، فهو يعشق حقا اللعب مع الأطفال وتسخير كامل وقته لحمايته وحماية الأسرة التي ينتمي إليها. بداية هذا الكلب غريبة نوعا ما، كونه ليس راجع لسلالة أصلية، ولكن هو نتاج تهجين كلاب من سلالة الماستيف الألماني على كلاب من سلالة البولدوغ الإنجليزية، وكان يعرف في الماضي باسم كلب الملاكمة، وهذا نظرا لاستعماله بكثرة في حلبات الثيران، كما كان يستخدم أيضا في أعمال الرعي والحراسة. يمتاز هذا الكلب بهيئته العضلية القوية، وبالرغم من القوة هذه التي يمتاز بها، إلا أنه إذا تم تدريبه منذ الصغر سيكون من أفضل الحيوانات الأليفة التي يمكنك اقتناؤها في المنزل، كما أنه يعد من أوفى كلاب العالم كونه يتفانى في حماية صاحبه. خامسا، كلب تشيواوا. بالتأكيد قد رأيت من قبل كلب الشيواوا المميز، أو رأيت صورة له على صفحات الإنترنت، وبالتأكيد علقت هذه الصورة في ذهنك أمدا طويلا، وهذا نظرا لشكله المميز الجذاب وحجمه الصغير الذي يجعلك تعتقد أنه دمية عندما تراه للوهلة الأولى، ولكن عندما يفتح فكيه ليعلن عن نباحه ستعرف حينها أنك أمام أجمل الكلاب في العالم. يصنف كلب الشيواوا على أنه أصغر الكلاب حجما في العالم بشكل عام، وهذا لم يقلل من شعبيته، بل على العكس تماما، يتمتع هذا النوع من الكلاب بشعبية كبيرة ومميزة. اسمه في الأصل مأخوذ من ولاية شيواوا المكسيكية المتواجد فيها، ويتطبع كلب الشيواوا بالطبع الذي يربيها عليه صاحبها، فيمكنك أن تربيه على الشراسة أو على اللطف على حسب ما تريد. ختاما عزيزي المشاهد، نقترح عليك قراءة وصف هذا الفيديو، سوف تجد به روابط مفيدة.